الكيكه اللي صورت معكم ها هي. الساق دجات تبارك الله. هانتي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بغيت نشارك معكم هذا النهار واحد الكيكه زوينه ديال الحامض. ها هو الحامض، ها كاس ديال الحامض، ها كاس الحامض، ها 2 كيسان ديال الدقيق، كاس ديال الزيت ما عامرش بزاف، ناقص منه شويه. ها هو فينو كاس سنيده ونص، كاس سنيده ونص. وها هو الحامض، ها هو فينو. ها الحامض محكوك. ها 2 خمارات، ها هما فينو 2 خمارات. الحامض 2 حامضات محكوكين. نص سنيده، كاس سنيده، كاس الزيت ما عامرش، 2 كيسان ديال الطحين معمرين بزاف، ها هما فينو معمرين. نص كاس ديال الحامض، ها هو فينو. انا غنبدا معكم بسم الله، غنطرب هادشي. هو تتبدل الخلط ديالو يرجع بيض، الطربات تتبدل الخلط ديالو يرجع بيض. الخلط ديالو تبدل وقصح. هاشتي غنديرو كاس ديال الزيت اللي ما عامرش، ها هو. كاس ديال الزيت ما عامرش، ونرجعو نطربو. احنا غنديرو ديك الكيسان ديال الطحين. هانتي 2 كيسان ديال الطحين، ها هما معمرين مدكسين. هذيك 2 خمارات، ها هما 2 خمارات.
عندي مغاربة الطحين وكل شيء، عندي مغاربة الواجد. هكا الثاني ديال الطحين. ها شويه د الحامض، قشر د الحامض ها هما فينا. انا غنرجع نقرب داكشي. ها هو ربع ديال الحامض ديال ربع ديال الحامض ديال ربع د الكاس ديال الحامض ها هو فينو غنديرو. ها هو ورجع هو هذا كانت رجع هو هذا. يلا شويه وغنرجع معكم. السلام عليكم، انا رجعت معكم. القالب دهنته بالزبده هو فينو. ها القالب، ها القالب دهنه بالزبده. ها هو القالب مدهون بالزبده، دهنته بالزبده. ها هو القالب، وها هو داك الحامض اللي بقى لي. شويه درتو في الكيكه وشويه بقى هو فينو. غنخلط معاه السكر. خلط معاه السكر، هو خلط معاه شويه السكر وغنكبو في القالب. ها دهنت القالب بالزبده وغنخلط داكشي ديال الحامض مع الكيكه. انا دهنتو السكر وديك القشر ديال الحامض. دهنت القالب بالزبده. هانتو الصغير في هذا الشيء. تتجي رائعة، تتجي رائعة.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشكل النهائي ديال الكيكة اللي صورت معكم ها هي. الساق دجا تبارك الله. هانتي شوف تجي غزالة غزالة. هانتي بحال البونجانتي تجي فنة والله. الا تبعوا الطريقة وعرفولا كيفاش وصاغبوها داغيا دغيا. ثلث ساعة انا صغبتها كلشي طابت صغبتها وطابت ثلث ساعة. يلا حتى هي طيبة وكيكة بالصحة والراحة.